المتوسط في اللي لاباس عليه. عملت 4 باك. شنو هما لي باك؟ عندنا الباك سيلفر الموبايل جونيور. عملت 305 دينار. كل باك باش تشريها باش تدفع باش تاخذ كيلو. لي باك اللي هما من 305 ل 5530. تقول انا باش ندفع فلوس شنو الشركه باش تعطيني كمقابل؟ كل فلوس باش تدفعها الشركه باش تعطيك كونتر بارتي دو برودوي. سيلفر 305 دينار باش تاخذ 2 باكيت دبل ستامسر. جولد بالعربيه تشكروا منك يا جماعه. شكون يتشكروا؟ قلت له 3480 28 دبل ستامسر والموبايل 5530 40 باكيت دبل ستامسر. احنا قلنا اول بونيس باش تعطي الشركه هذه هو البونيس ديريكت. قلنا قبيله الكوميسيون باش نعمل بوبليسيتي بوش على غي باش نخلص عليها كوميسيون ديريكت. دونك انا سيلفر باش ينضم الي حد سيلفر، يعني انا ممبر باش نجيب حد ينضم الي في الشركه باش ناخذ عليه كوميسيون. الكوميسيون هذه تختلف حسب لي باك. اقل باك نخلصوا عليها 78 دينار 78 دينار. الاختلاف منين يبدا من الباك المتوسطه الجولد. سيلفر يجيب جولد 128 دينار، جولد يجيب جولد 457 كيف موبايل جونيور والموبايل. سيلفر يجيب موبايل جونيور 343، جولد يجيب موبايل جونيور 546، واذا موبايل جونيور كيفو 764 كيف الموبايل. اذا سيلفر باش يدخل موبايل 457، واذا جولد 764، واذا موبايل جونيور يجيب موبايل 1146، واذا موبايل كيفو 1528. يذوما فلوس ولا مش فلوس؟ يذوما فلوس غياب، يذوما بالوقت بالدقيقه وبالثانيه. نقولها انا يعمل لانسكري من هاك الفلوس يتصبوا في الباك اوفيس من هاك. احنا كي باش قولي انت شنو الباك اوفيس؟ احنا كي باش نبعث باش نعملوا انسكري للشخص باش نبعثوا لي كوردوني الماليزيا والايميل فيه الاسم واللقب نيميرو تليفون كارت ديدونتيتي والايميل والكارت بوستال كل شيء. هي عليك الايميل باش تبعث لك مود باس تحل بها باك اوفيس عن طريق الشركه. تدخل على الانترنت جوجل فيتو سيونس ممبر تحل الباك اوفيس نتاعك، تكتب يوزر نيم الاسم اللي تسجلت به والمود باس اللي بعثته لك، وتدخل تشوف الباك اوفيس نتاعك باش تلقى فيه لي دولار نتاعك تصبوا على الشجره نتاعك يمينك ويسارك اللي تحت منك وقتاش عملت لانسكري تو سا. ابار البونيس ديريكت هذايا الشركه باش تعطينا بونيس ديكيليبر. انا باش نعمل باريناج دروات اي غوش باش يصير توازن، دونك باش ناخذ فلوس عليها هكايا. باغ اكزومبل سيلفر عمل باريناج دو سيلفر 78 دينار على اليمين 78 على اليسار باش ياخذ توازن 37 دينار. قولي انت منين جيت هنا 37؟ احنا كي نراو هونيا كل باك عندها مجموعه من النقاط. سيلفر 73، الجولد 440، موبايل جونيور 735 والموبايل 1470. نجمعوا النقاط على اليمين وعلى اليسار ملتيبلي بريسك 23% نلقاو السوم هكايا تاع ليكيليبر. تقولي انت لا انا عملت باريناج واحد جولد واحد سيلفر، تحسب على الشيره الضعيفه 73 وباقي البوا يقعد المره الجايه. تقول انت وقتاش تحسب لي ليكيليبر هذايا؟ انت قلت البونيس ديريكت بالوقت يتصب. حنا السيستم نتاع فيتو سيونس 5 نتاع العشيه يتسكر توقيت تونس 7 نتاع الليل يتحل في هيك الساعتين تصير الانفونتير على العالم كامل. 7 نتاع الليل تحل الباك اوفيس تلقى فلوس ديكليبر نتاعك تصب. كيف عندنا الجولد باش يخدم دو باريناج باش يتيح له اكيليبر 228، موبايل جونيور 382 والموبايل 764. الشركه قالت لك تقول انت فما دي ليميت في ليكيليبر بونيس ديكليبر، انه مش كيما ما تراش. انا نقول ما نراش روحي كي ندخل توا مازلت ممبر صغير، انا بعد كي يبدا عندي جروب كبير كي يكبر الجروب نتاعي هيك ما عندهم فيزا سكري خدمنا اكور دو لا سيمين، مثال ماردي ميركودي جودي فوندردي خدمنا وسامدي نهار اثنين طاحوا لي ديزانسكري طاحوا لما نقولوا احنا 500 دينار ايكيليبر طاحوا لي. تقول لي الشركه عندك الحق كانت في 376 انت دخلت سيلفر باك صغير بقيه ياخذوا الشركه. بار كونتر الجولد
عنده ماكسيموم بار جور 2554 والموبايل جونيور 4420 والموبايل لانفيني. انا تغريني لانفيني هذه قاعده نخدم على لانفيني. انا اللي تخدموا اللي كنت تقول لك صح ما تاخذ معك حتى شيء الشركه ايا كان. حكينا على البونيس ديريكت البونيس ديكيليبر. ابار هذايا باش تعطينا البونيس دانسكريبسيون. البونيس هذايا شنو معناتها انسكري؟ يعني حد باش نعملو انسكري لي كوردوني كيما حكيت لك قبيله. يعني كيستيون تاع 5 مينوت على الانترنت باش نبعثهم انا لماليزيا نخلص عليها. نقول لك اي عرقه تخلص عليها الشركه ما حد عليا يعمل عليها مزيان. واللي عندهم الحق يعملوا لي زانسكري هما لي دو غراد الكبار لي دو ستوكيست يتسميو موبايل جونيور والموبايل. باغ اكزومبل موبايل جونيور باش يعمل انسكري نتاع واحد سيلفر يخلص عليه 3 دينار 800 يعني 5 مينوت يبعث فيهم لي كوردوني يخلص عليه 3 دينار. واذا هو موبايل يخلص عليه هذه 9 دينار 300 بس ما لازمكم تصلحوا عليه. اذا باش نعمل انسكري نتاع جولد 22 دينار. اذا انا موبايل باش نعمل انسكري نتاع جولد 57 في 5 مينوت خدمه نهار اكثر من نهار. اذا انا يتيحوا لي 3 4 انسكري هذه شهريه ولات ابار البونيس ديريكت نتاعي وابار البونيس ديك اللي بري تحلي. اذا عاد باش نعمل انسكري نتاع موبايل كيف 191 دينار فلوس مدامه انت كونتابلي وتحسبها. نعرف الفينانسيير هذوما تبارك الله يحسبوها بالباهي مركزه خاطر الفينانسيير وتعرفهم الحوايج كيما هكا بار كالكول. قلنا ابار بونيس ديريكت بونيس ديكيليبر بونيس دانسكريبسيون مازال عندنا البونيس. الشركه مازال تعطينا بونيس دو مانتونونس باش نعمل اكتيفاسيون دو كونت. الشركه تقول لنا احنا سامحني كي نرجعوا للتابلو الاول اي انسان باش يشري باك من لي باك هذوما باش تعطيك مده في يدك مده باش تعمل باريناج ولا بوغريد تعطيك مثلا اذا انت سيلفر تعطيك مده شهر. اذا انت جولد تعطيك شهرين. موبايل جونيور 3 شهور. وتوا فما بروموسيون le 31 avril سيلفر في 305 2 باكي دبل ستمسل تولي 350 و 3 باكي دبل ستمسل وتعطيك 3 موا. في عوض الشهر تعطيك 3 موا تخدم فيه باش تعمل بعد الابجريد نتاعك. تحب تطلع مثلا الجراد جولد تحبش تقعد ديما سيلفر تحب تقوي الجراد نتاعك باش يولي من بعد البونيس نتاعك اكثر. فهمت؟ اذا انت الجولد في عوض 1,690 تولي 1,875 في عوض شهرين تولي 4 شهور. هذه بول 3486 28 باكي دبل ستمسل اوتوماتيكمون تتعدى لي زافونتاج نتاع الموبايل ديريكت. كنا عملنا اني ونهار وحنان هكاك دخلنا معناتها في دخلوا في باش احنا تمتعنا ديريكت ولينا تو نتمتعوا بامتيازات الموبايل في البروموسيون. باهي من بعد المده هذيك هي نتاع الباريناج ولا الابجريد باش تعملها باش تصير فما اكتيفاسيون دو كونت. لاكتيفاسيون دو كونت تصير على ديريكت نتاعك يعني على جينيراسيون شو 10 جينيراسيون ماكسيموم. جينيراسيون 1 هما لي ديريكت نتاعك قداش دخلت انت. دونك جينيراسيون 1 باش تخلص عليها 6% باش يعملوا هما لاكتيفاسيون دو كونت. لاكتيفاسيون دو كونت ça coûte $50 par 45 jours. Chaque 45 jours تعمل لاكتيفاسيون دو كونت et ça coûte $50. هيكيا جينيراسيون 1 باش تخلص عليها 6%. كو سوا لي ديريكت نتاعك اللي على الاول ولا حتى انت من بعد نفيدكم كل ما يعتبروا كلهم جينيراسيون 1. جينيراسيون 2 هما لي سو ديريكت نتاعك اي انسي دي سويت. دونك جينيراسيون 2 و 3 باش تخلص عليها 5%. ال 4 و 5 و 6 4%. 7 و 8 و 9 و 10 3% تخلص عليها. شوف انت قداش يكون تحت يعني 1000 و
1024 توصل ل 10 جينيراسيون. تصور انت كان الواحد يعمل لاكتيفاسيون نتاعو توصل سيغتان مومون، خاطر الناس الكل كي يراو بشويه ويعملوا لي زاكتيفاسيون ولا دخلوا معاك من الاول باش ما يحرقوش. معناتها توا كيما اني توا دخلوا معايا ولا دخلوا معناتها حتى بعدي والكل كي كلهم تو بداو يعملوا في لي زاكتيفاسيون. فان دو موا راس الشهر يهبطوا لي بونيس عليهم باش تولي تو هيك منين تجي الملايين. هيك منين تجي الملايين. صحيت.